بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بأصدقاء والصديقات القناة أنفو فيما. اليوم لدينا واحد الدرس جديد عنده علاقة مازال عنده علاقة بلا فونكسيون سوم. كما سبق أن درنا لا فونكسيون سوم اوتوماتيك ودرنا لا فونكسيون سوم سي، واليوم عندنا نوتر فونكسيون اللي هي لا فونكسيون سي او ان اس. هاد لا فونكسيون عندها علاقة كذلك بالحساب، ولكن إضافة إلى شروط، يعني كتضيف عليها واحد الشروط من أجل الحساب. كيف ذلك؟ أولا درت واحد دو طابلو على باش نقرب لكم المفاهيم كثيرين. إذا بالنسبة لاسوم سي كما تلاحظون لتحت أسفل ديال الطابلو كاين القاعدة ديالها هي لاسوم سي اون بوان ان اس، يعني هي لا بلاج سوم بوان فيرغول لا بلاج كرييتير 1 لا بلاج كرييتي 1 بوان فيرغول كرييتير، انتقال للشرط الثاني اللي هو لا بلاج كرييتير 2 بوان فيرغول كرييتير اكسيتيرا. يعني كاين بزاف ممكن تستعمل فيها بزاف ديال الشروط. اذا شنو هو لا بلاج سوم؟ لا بلاج سوم كما تعلمون هو هذا بوان فيرغول لا بلاج كرييتير، اما هاد لا كولون او هاد لا كولون على حساب الطريقه اللي بغيتي تشتغل بها. اذا على حساب هاد الطابلو هذا اللي كتلاحظين هناك لي زيليف الاقسام فين كيقراو، النوعيه ديالهم الجنسيه ديالهم اما ذكور او اناث، ولي بوان المحصلين عليها. اذا باش نعاود الطريقه اللي بغيت نحسب هنا هو ان غنعطي واحد الشرط وان غتحسب لي بوان ديال الذكور اللي كيقراو سي او او. كيف ذلك؟ اذا اولا كدير تساوي، كنكتب القاعده ديالي كما تلاحظون، غنمشي لابلاج سوم اللي قلنا هي هذه بوان فيرغول الشرط، اما نختار الشرط الاول ولا لابلاج كرييتير 1، اما نختار الذكور هما الاولى او دي هاد لا كولون اللي فيها الذكور والاناث، او هاد نختار بدانا بهذا ما عنديش اشكاليه. اذا هاد عفوا ما درتش بوان فيرغول، دونك فوالا دير بوان فيرغول. اذا من اختاريت طابلو او لا كولون اللي فيه الذكور والاناث خصني نعطي الشرط ديال مثلا غنختاروا الشرط ديال الذكور هو اللي يحسب لنا. اذا غنبرك على 3 اللي في الكلافي باش تعطيني هاد جوج اللي في جوج شراطي، وندير ام ونبرك كذلك ونسد بوان فيرغول. اذا ننتقل للشرط الاخر لا بلاج كرييتير 2 اللي هو هذا اللي فيه الاقسام، نوعيه الاقسام اما سي او ولا بي سي. دونك غندير بوان فيرغول ونختار مثلا قلنا 3، غندير سي او ونسد. لاحظوا معايا اي عطاتني الشرط اللي عطيته هو انه يعطيني مجموع ديال لي بوان خاص بالذكور اللي كيقراو في السي او. اذا دونك الا بغيت نقول له عطيني مجموع ديال النقاط اللي كيقراو في بي سي ديال الذكور، غنجيو هنا بلاصه سي او غنردوها بي سي كذلك. يعني غير كتلعب. بغيت نقول له هنا عطيني في بي سي غير لي فام، فوالا عفوا ها هو حسب 63. هنا لي فام بالنسبه لسي او او كيحسب. ننتقلوا للطابلو الثاني اللي هو هذا واحد الطابلو ديال واحد لي فوندور لي موا ولي مونطو، السلع المجموع ديال لي مونطو ديال كل فوندور شحال خدم. اذا بالنسبه للشهور اذا كاين هنا جوج شروط، كاين الفوندور وكاين الموا. هاد الطابلو هذا اذا لاحظوا بهاد الطابلو هذا كاين، نحاول نحسب بالنسبه شحال الفوندور محمد خدا في مارس، بالنسبه لرشيد كذلك شحال خدا في مارس، بالنسبه لخالد شحال خدا في مارس، وكذلك بالنسبه لابريل. ولكن هنا نلاحظ ما الذي يتغير، ما هو الثابت.
بالنسبه للين وبالنسبه لكولون. الا لاحظتوا بالنسبه لمارس ما كيتغيرش، كيتغير بالنسبه مارس ما كيتغيرش بالنسبه لمحمد وبالنسبه لرشيد وبالنسبه لخالد. كذلك افريل ما كيتغيرش بالنسبه لمحمد وما كيتغيرش بالنسبه لرشيد وبالنسبه لخالد. شكون اللي كيتغير؟ كيتغير محمد بالنسبه لمارس وابريل. يعني هنا باش نقول بان لا كولون ثابته وبالنسبه للين متغيره. اذا كيفاش شنو هي القاعده اللي غنعطي لها وشنو هو الامر اللي غنعطيه باش نقول له هذا غيره وهذا خليه ثابت. اذا نفس القاعده غنكتبها تساوي صوم، نفس القاعده. اذا لابلاص صوم هو هذا. اذا باش نقول له نثبت هاد لا كولون هذا، دونك خص نبرك على اف 4 كيعطيني. هي المناسبه باش تعرفوا على الدولار شنو الدور ديالو، هو تثبيت. دونك اس دولار سي 2 دولار 2 دو بوان دولار سي دولار 13. اذا هنا درت له عمليه التثبيت. دونك غندير بوان فيركول، نختار لا بلاج كرييتير. دونك غنهضر على الشهور. فوالا. اذا نفس العمليه غنبرك على اف 4 باش تلقى عمليه التثبيت. دونك باش نغير عفوا ما قلتش في الاول. اذا دونك باش نغير الدولار خصني نبرك على اف 4 اللي عندي في الكلافي، وغندير بوان فيركول. انا هضرت اذا غنمشي لمارس. اذا قلنا مارس ما كيتغيرش، اذا شنو الامر اللي غنعطيه؟ دونك خص يكون فيها الدولار. اذا فين غتجي الدولار؟ واش قبل او ولا في بيناتهم ولا في الاخر؟ دونك الدولار خص تجي في الاول. دونك خص نبرك في اف 4 هكا حتى كيعطيني دولار او 2. اذا دونك هنا كنثبتو، ما كنعطيش عمليه التغيير، ما كيتغيرش. غندير بوان فيرغول، غنمشي للشرط الاخر اللي هو ديال الاسماء. بلاج كريتير 2 اللي هو هذا، وغنبرك كذلك على اف 4 هي كتشونجا، وغندير بوان فيرغول. دونك خصنا الاسماء هو محمد. اذا دونك محمد هنا كيتغير. فين كيتغير؟ كيتغير على حساب ليلين. خصنا نعطي الامر باش يغيروا على حساب ليلين. دونك غنقول له اف 4 خص يجي الدولار بين اف والواحد كومسا، ونسد القوس ديالي وغندير تساوي. لاحظوا معايا كتعطي النتيجه بهذا الشكل هكا. الا جريت فوالا، جيت كذلك هنا جريت غنجيو خالد بالكل. فوالا. ما الذي تغير؟ تغيرات مارس بقى هو بقى ثابت، ولكن تغيرات هنا لاحظوا ما عطاتني هنا جي دولار 1. بالنسبه لهنا عطاتني هاش، غنمشيو لهنا عاود كذلك هي عطاتناش. يعني إذا كنتمنى نكون وصلتكم المعلومة، وشكرا لكم، وكنتمنى الدعم لهذه القناة، وشكرا لكم.